السلام عليكم. صافا لاباس كلشي بخير صحة لاباس. شحال هادي ما شاركت معكم شي فلوغ. دابا قلت غادي نشارك معكم واحد الفلوغ بما انني يلا خرجنا من الخدمه مشيت تغديت داكشي اللي خاصني للدار و جلسنا نتعشاو في ازياء اللي في خيريات في اسواق السلام. دونك كنشارك معكم عشاتنا دغيا شنو درنا فيها ومن بعد نوصل للدار ونشارك معكم المشتريات اللي خدينا من اسواق السلام وداكشي اللي درتو هاد الليله ان شاء الله راه غادي نشاركو معكم. ادو طالع هاهما لي دو بلا اللي خدينا ما عمرنا ما خديناهم كنا نجربوهم اليوم. كاين هذا fruits de mer sauté avec du riz à la vapeur 68 راه تصويرتو. وخدينا هاد فاد تاي لي نوي دو ري سوتي او كروفيت غريس اي كاكاوات. غنشوفوهم كي دايرين اللي هما هادو غنجربهم ونرد عليكم. ودي نيم خدينا دي نيم بو كومونس بحال نيم فوالا. هذا هو fruits de mer avec le riz et les pâtes de la crevette grise les épices. غليفي دونك حنا يلا دخلنا غادي نخوي هاد القفيفات ونوريكم الهميزات اللي بانوا ليا اليوم ما بيهمش في اسواق السلام. كانوا دايرين بروموسيون في الدجاج البلدي ولقيت دي ماك زويونين انا نوريهم لكم. خليكم معايا. دونك ها هادشي اللي خديت ماشي بزاف انا نوريكم. باقيين عندي شويه ديال لي بسكوي الكايكو ميرانديناز هاد كابري كتعجبنا. هاد كابري هادي شوكولا وهاد الباستا. خدينا جوج ديال لي شيبس بور هاد لو ويكاند. خديت هادو للفطور كانوا دايرين لهم بروموسيون نوريكم تقريبا 46 درهم ما كيبانش لكم الثمن 46 درهم لو كيلو. هاد توت فاصون هاد البواطه هادي ب 15 درهم ما كاملاش. هادو غير دي مونادا. ها هو الدجاج اللي قلت لكم. دونك خديت جوج ديال الدجاجات بلديين هادي كل وحده والمارينات ديالها. هادي بوحدها وهذه بشكل اخر. دونك بروموسيون بلاصه 58 درهم الكيلو دايرين ليها 28 95 تقولوا 29 درهم. دونك هذه هكا ماريني منقيه ناضيه فيها كيلو 350 جات ب 39 درهم مزيانه. وهذه فيها كبر من الاخرى شويه فيها تقريبا كيلو ونص كيلو 455 جات ب 42.12. دونك هذه صراحه هي البروموسيون اللي جاتني مزيانه اليوم. كانوا ناقصين حتى في السوسيس هذا ماشي ديال لاداند هذا ديال بولي سوسيس دو بولي ديري ليه 34. خديت انايا تقريبا شويه انا قسمت على جوج ديال لي باكيت. خديت جنيحات ماريني هادو الميكات ديال لا بوبيل سالاو ليا. خديت غير صغارين ديال هادو فيهم 20 ساك ديال 15 لتر. دونتيفريس سالا خديت دونتيفريس. شويه ديال الفرomاج هذا غرويير على ود لو بغي باقي عندي في الثلاجه. شويه ديال غرويير وهذا والجبن وديك لاموس ديال الكنار. وخديت شويه د الجبن للفطور هاد الويكاند. هاد لي جو كيبغيو مراجلي هذا حتى هو صافي. وبان دومي خديت دانون سيتو. وها هما هادو اللي قلت لكم دي ماك خديتهم. خدينا جوج واحد ليا واحد راجلي. قالك موغ ماجيك ها هو شونج دو كولور او كونتاكت دو لا شالور. الا درتي فيه مثلا شي حاجه سخونه بارامون كيشعل بالضو كيبقى غادي وكيحمر باش تعرفوا راه ديك لا بواسون زعما سخنات بزاف. ها هو على حسب التصويره شنو دايرين.
بقينا ندير اليوم بقيناهم شي 20 درهم يمكن 20 فهمتي. راجلي خدا هادي اونفان لي زيدي كلير. ملي كدير داك شي حاجه سخونه هادي كيتبدل ليها اللون ديالها. هاد البوله كيتبدل ليها اللون ديالها. توت فاصون ان شاء الله الا جربتهم غادي نوريهم لكم واش بصح كيتبدل اللون ولا والو. وانا خديت بحالو غير هو فيه بحال الويفي مرسوم فيه الويفي بلاصه البوله ومكتوبه فيه جو باس اون هو ديبي. هو اسمحوا لي اوبلا فوالا. وهذا اللي خديت انا. دونك انا نجربهم ونقول لكم واش بصح كيتبدلوا لي كولور ديالهم. الا كانوا كيتبدلوا لي كولور غادي نشارك معكم لي فوتو في سور انستغرام. دونك فوالا سي تو ماشي بزاف. دونك نرد هادشي للثلاجه وندير الدجاج في الكونجيلاتور نقاد هادشي ونرجع معكم. تفكرت هادو البنات بغيت نشاركهم معكم. كنت خديتهم ديك الخطره من عند واحد السيده حدايا كتبيع المهم داكشي ديال الديكور كلشي عجبوني بزاف. ما كنتش وريتهم لكم بلاتي ندير لكم بحال هكا يبانوا لكم احسن. تقدري تبريزونطي فيهم حلوه ولا غاتو ولا شي حاجه بحال لا برونز ولا تخليهم ديكور. دونك فوالا كاين الصغير وهذا الكبير ديالو كنت جربت فيه هذا ديال الغاتو على فيهم شي نقيطات ما عرفتش ديالاش. قلت الا بغينا ندير فيهم لا بغيت زعما نستعملهم. هذا لقيت له هذا خاصني صغير ناخذ له بحال هذا البابي د الحلوه يكون صغير. هادو غير تفكرتهم قلت غادي نشاركهم معكم حتى هما. حاجه نشاركها معكم قبل ما نقول لكم تصبحوا على خير. سميتو هاد لي ستيكر خديتهم طالير بحال دي بابيون صراحه هما اللي بانوا يقدوا يجيوني عندي هنا في بيت النعاس. شو باقي صافي محطوط ولا فيست ديالي باقي حوايجي ما حيدتهمش. كنت حيدت واحد ليطاجير من تما بقاو ليا مع دوك التقيبات ومع بابي بان ما لقيت لا كيفاش ندير لا نصبغ هاد الحيط لا والو. قلت غادي نجرب هاد لي بابيون. قلت نجربهم في هاد الحيط هذا التحتاني ونشوف سكو سافا دوني. عجبوني لاقوا مع هادوك ما لاقوش. قولوا لي نتوما الراي ديالكم واش كيجيو بحال هكاك ولا ما كيجيوش باش نسد بهم دوك التقيبات بحال حفيرات بقاو صغيورين ديال ليطاجير. دونك سور سو كنقول لكم تهلاو في راسكم بون ويكاند. تصبحوا على خير اي ا دوما ان شاء الله. جيسبر هذا الويكاند الا درت شي حاجه اللي مفيده ولا زوينه نقدر نشاركها معكم. سينون تا لا فيديو بروشين. السلام عليكم.